للنادي الاهلي وجمهور الاهلي هنا في استاد برج العرب في المدينه الساحليه الاسكندريه. يمشي علي معلول خطيره والهدف الاول. الهدف الاول من اول دقيقه. هذا ما نبهت وهذا ما سبقت به. خطا فادح في دفاع النجم الساحلي وكره في مرمى الإتوال. 1-0 هدف مبكر جدا لفريق النادي الاهلي. هذا اللي كنت عارفه وهذا اللي كنت بديت به، انه المباراه صعبه جدا خاصه على مستوى الدفع الجمهوري والدفع الجماهيري ودفع الانصار للنادي الاهلي اللي حاليا يسجل هدف اول في اقل من دقيقتين من زمن الشوط الاول ويتاهل حاليا للفينال. شوف الكره خطيره جدا بين معلول. ماتش ومباراه الزمالك كاني ارى سيناريو ماتش الزمالك. مش معقول 2-0 النادي الاهلي في 22 دقيقة يحط بصمة في المباراة ويقرب نسبة كبيرة لضمان على الأقل ضربات الترجيح. لأنه الآن مطالب النجم ما يقبلش ويسجل، وممكن تعتبره سيناريو ماتش الزمالك في سوء ورداته بالنسبة للإتوال من عامين في القارة. شوف فريق مصيب وحده الدفاع والهجوم وحده، مش ممكن صالح جمعة يخرج كرة. أنا نقول نفس السيناريو الهدف الثالث. الإتوال اليوم لعبت تقريبا 6 جول ولا 7 جول، ما فماش دفاع، لا نقاس لا عبد الرزاق لا بدوي لا بوغطاس. وطبعا الأخطاء ما تتشالش فقط على ظهر الدفاع، هي على ظهر فريق كامل ما عرفش يدافع انطلاقا من وسط الميدان. مش ممكن ولا واحد كاد يتصور هذا السيناريو. معلول مرة أخرى، معلول اللي ما كانش عاجب البدري. معلول هو اللي يقرب باش يوصل الاهلي للبطوله والفينال ضد الوداد. شوف الكره وشوف اتزارو يسجل دوبلي. اتزارو وحده يحط الكره بالراس. 3-0 للنادي الاهلي في مباراه الموسم كاليفيكاسيون، لانه نبقاو على بعد هدف. شوف الكره الراسيه من علي البريقي. كثيرا ما سجل في الانديه المصريه، سجل ثنائيه في الزمالك وسجل هدف في الاهلي. ترجع الكره في الدفاع عن طريق البدوي يلعب. شوف اللاعبين توزع والكروسي والملاعبيه النجم غير ضغط سواء من الجهه اليمين او من الجهه اليسار. ميدان يلعب الكرة عليه ممتاز. معلول وصل الكرة، ملك الحلول معلول والكرة خطيرة وفرصة والهدف الرابع. فرصة والهدف الرابع عن طريق هاتريك اتزارو، عن طريق ثلاثية اتزارو. هدف رابع ومباراة حقيقة للنسيان. 4-0 للنادي الاهلي. ما فما شيء والهدف الرابع لاتزارو. ما هو مؤكد أن الاهلي يستحق وأن الاهلي استثمر في تاريخه وفي ألوانه وفي نجاحاته الأفريقية لينجح من جديد برباعية تاريخية. شوف الكرة في استاد دونور ملعب الشرف في محمد الخامس. هذه الوضعية الحالية والرأسية والهدف الأول للنجم الساحلي. يا ريته جاء في 3-1، يا ريته جاء في 3-1. 4-1. هو المشكل الهجوم باش يسجل، المشكل في كارثة الدفاع. يضرب الراس وهدف عن طريق رامي البدوي بن عمر البدوي والهدف الاول. الراسية، شوف الخطورة في الكرات الثابتة وشوف السهولة في اختراق دفاعات الاهلي. سليمان يهرب، وليد سليمان خطيرة جدا من وليد وكرة الحارس ثم خطأ وهدف خامس. لا مش ممكن عاد هذه تضحك عاد كل شيء ماشي مع الاهلي. مش ممكن. ثم خطأ من وليد سليمان يطيح ويحط الكرة في الشبكة، يعني بخلاف قوة كرة حابة الاهلي بشكل كبير اليوم. مش ممكن. هدف خامس من وليد سليمان، هدف بوز يعني. أندية وطنية يلزم نستخلص هذه العبرة من هذا الإخفاق. كرة خطيرة والهدف السادس عن طريق رامي ربيعة. هدف السادس عن طريق رامي ربيعة. هدف السادس لرامي ربيعة.
ومباراة تاريخية للنادي الأهلي. 6 أهداف، 6 أهداف للنادي الأهلي. صدق قولاته، صدق المباراة مازال في عمرها نصف ساعة. فريق محلول تماما، مشلول تماما. شوطة قوية والهدف السادس. كأس العالم للأندية، ترجع الكرة عن طريق المساكني، المساكني حط كرة والهدف الثاني. الهدف الثاني عن طريق إيهاب المساكني في الدقيقة الأخيرة. إيهاب المساكني يزيد يظل الفارق ويحطها 6-2. التسديدة، شوف المشكل نتاع شريف كرامي، خسارة. كل أملنا كان كل ما نطولوا في الماتش 0-0 كان عندك شانس.